تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. هلا ما تفضل الله الله الذي خلق فسوى. ايوه كده. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله الله يا سلام. سلم الله يا عيني يا عيني. وين مختصر؟ وين بدك تختصر؟